5 معتقدات عن الشخير والاختناق غلط. نمرة 1 إن الشخير طبيعي مش محتاج علاج. لأ. نمرة 2 إن الشخير بسبب لحمية خلف الأنف وبتحصل في الأطفال بس. لأ. نمرة 3 إن الشخير علاجه الوحيد هو استئصال منطقة سقف الحلق، إن أنا أقصها باللهاء اللي هي اللسان اللي ساقط منها ده، أقطعها وخيطها وخلصنا. لأ، دي خناقة كبيرة جدا ما بين دكاترة أنف وأذن، بس ده مش العلاج الوحيد. نمرة 4 إن انقطاع النفس الانسدادي بيحصل في الناس الأوبيز أو اللي هم عندهم سمنة بس، برضو لأ. نمرة 5 إن انقطاع النفس الشديد اللي هو الدرجة العالية بيتعالج بس بجهاز اسمه سيباب.